اذهب انت وقت لي بكأس من السلاحف والخنافيس. حضر ما باي. اخيرا بقينا لوحدنا. انا عمال اشاور لك والف حواليك واقول لك الدبانه اللي في كتفك دي الدبانه صح؟ طب بص بقى المفاجاه، انا هوريك حاجه عشان تعرفي ان احنا الاثنين من دم واحد. بصي. انت مين؟ طب يلا اطلع الوقت عشان في حد بيراقبنا الظهر. يلا اطلع، في حد بيراقبنا. مفيش حد بيراقبنا. في كواسيس هنا. مفيش كواسيس. انا اللي بقول لك انت مين؟ اتكلمي تاني كده. انت مين؟ هو انت اللي بتتكلمي ولا؟ ايوه. لا والنبي. انت محروس. انت محروس يا ست. محروس مين؟ انا اللمبي. لمبي؟ ايوه. مش مهم لمبي او محروس، المهم الدبانه على كتفك. بقولك ايه، عايز اسالك سؤال. هو انت الامير الزينات حكمه العرش اللي هتقعد المفروض على العرش بتاع مصر؟ ايوه انا زينات الوريثه الشرعيه. لا والنبي. ايوه. وايه اللي بيحصل ده؟ يا ست محروس مين؟ قلت لك انا الليمبي. ليمبي؟ الله يخرب بيت ام محروس. طب يعني ازاي يعني ابقى متاكد ان انت فعلا هتبقى قاعده على العرش؟ الدبانه بتقول كده. لا والنبي. هي الدبانه دي بتتكلم؟ ايه هو في دبانه بتتكلم؟ انت عبيط؟ انا برضك اللي عبيط. ايوه. المهم هنعمل ايه دلوقتي عشان ابقى ملكه مصر؟ حظك يا مصر. يا حظك الاسود يا مصر والشعب اللي بيتبهدل كل شويه. بقولك يا اميره زينات، انا من رايي كده تعيشي مع الجردل والمكنسه فوق وتلعبي مع الجواري، ها، وتعيشي حياتك بترد باسمتك بقى كده. الشعب مش محتاج بقى دلة تانية اكتر من كده. لا مستحيل، انا لازم انقذ الشعب من الظلم والاستبداد. كفايه انهم خلقوا عين حمامه. يا حبيبي يا حمامه. انت يا بنت عندك كهرباء زياده ولا عبيطه؟ انت بقيت ايه؟ بس اهدي، هجيب لك بطاطس وهجيب لك طعميه وكل حاجه ولحمه وكل حاجه، خلاص؟ ماشي؟ بس اهدي شويه. دلوقتي انا هساعدك عشان خاطر تمسك العرش، والله يكون في عون العرش اللي هتمسكيه ده. بس امانه عليكي تطلعيني براءه، لان هم مرتني في جريمه كده تربان وشجره الرز، وانا ماليش في الكلام ده. انا جايب المفتاح افتح الباب واخش اخد الكنز بتاعي واشوف السر اللي عند عم هريسه ده واخد بعض وامشي على السيده زينب. انا تعبت، عايز امشي يا سياده الملكه الاميره. ماشي يا حبيبي ما تزعلش، اتفقنا. على فكره انت لذيذ. حزب البلكونه. يا ترى مين اللي هيمسك العشر بعدها؟ جمعتكم هنا اليوم لأقف على أعتابكم وأذكركم بسبعة آلاف حضارة ورا، وشكلنا هنفضل على طول عمرنا ورا، وأنا بصراحة مش شايف في حاجة تانية جاية. لذلك جمعتكم هنا أيها الشعب من أجل أن أقول لكم يجب أن نحصل على الحرية الأمن والأمان. يعني عيش، حرية، حلاوة، طحنية. مقصود كلامي إن دونت ميكس طعمية على بتنجان، عشان ده بيعمل حنوضة، والحنوضة مش كويسة لأنك أنت بتبقى طريف ساعتها، فيبقى إيد وضع. وأنا النهاردة جاي أكشف لكم عن الحنوضة اللي أنتم مش عارفينها. البلد كلها عندها حنوضة. وأحكي لكم قصة قتل الأمير قمر الدين خشاب
كل سنة وانتوا طيبين. نمبي اسكتي يا عيطة الشنطة. عاش السلطان النمبي. اسكتي ولا تتفرسخي بالكلمة. أيها الشعب، لقد تعناه تربال التي استكردته الملكة، ها؟ وقالت له أن يقتل عمر الدين كل سنة وهو طيب، فقد تعنه طعنة ويا لها من طعنة، ثم تعنه طعنة أخرى ويا ويلها ويا ويحها من طعنة غادرة، فقد لفه وطعنه طعنة في الببو. وما أدراكم ما طعنة الببو؟ إنها طعنة مؤلمة تأتي بالبواسير، وأنزلت منه الناسور في آن واحد. يا ويحي يا ويحي، هل هذا يعقل؟ لا، هيا بنا ائتوني بقاتل البواسير. لا أنا ما قتلتش حد. الليمبي هو اللي قتل طبعا في الحكم، وديكوا شايفين المسألة مسألة واضحة وضوح الشمس. قتل الأمير عمر الدين علشان يمشي في جنازته وياخد مكانه الحكم. اقتلوا اللمبي الخان. اقتلوا اللمبي الخان. لا والله ما كده، ما صدقوش ده كذاب، والمصحف ده كذاب انت. والله ما ده كذاب، ما صدقوش يا جماعه انا غلبان. انا مش من هنا يا جماعه والنبي، انا من القلعه وسيده زينب، بعمل طعميه وفول وبتنجان مخلل وفلفل من اللي هو المقلي ده، عارفين اللي بيجيب النصور برضه. الله يخرب بيتك يا لمبي، بوظت التاريخ. ربنا يديك منك يا عم هريسه، انت السبب. الله يخرب بيتك على خرب بيت الكند. ايه انت هتعمل لنا فيها مجنون؟ مجنون ايه يا عم؟ هو اللي مجنون ولا هو اللي قتل ولا لا؟ وحياه ابوك اللي تقولي. صدقوا اللمبي، صدقوا اللمبي، شجره الرز هي اللي دبرت كل ده، شجره الرز هي اللي دبرت كل ده. ايه جاري ده اخيرا ظهر حق. عاش الأمير لمبي. عاش الأمير لمبي. عاش الأمير لمبي. ودوه على القبر هناك. دخلت من هنا في الشلة. اضربها بالمبقاب. حطوه في الثلاجة. عاش الأمير لمبي. انت فين يا زينات؟ انت فين يا لمبي؟ ايوه انا هنا يا حمامة. انت فين يا زينات؟ انا هنا يا حمامة. انت فين؟ انا هو يا حمامة. انت فين يا لمبي؟ انا هنا يا حمامة. انت فين؟ اهو يا حبيبي. فين؟ زينات فين؟ انا هنا يا حمامه. هي وحلاوتها هي. امال فين فين لمبي؟ ما انا هو انت ما بتشوفش ولا ايه؟ انت فين يا لمبي؟ انا هو يا حمامه. بقول لك ايه يا لمبي؟ ايه؟ خلي بالك التتار جايين. التتار جايين؟ حاضر. التتار جايين يا لمبي. حاضر حاضر حاضر. خلي بالك يا لمبي. حاضر، ما هخلي بالي خلاص. قولي له يا زينات. يا عم التتار جايين يا لمبي. يا عم خلاص عرفت يا عم ده. الحرب يا عم. الحرب يا زينات. يا عم عرفت يا عم. على الطلاب التلاتة عرفت. التتار. الله يخرب بيت ام التتار عليهم. التتار جايين يا لمبي. هو يا اخي ما قلت لك خلاص بقى. ده انت سعيد قوي زعلت الكلاب ليه كده؟ التتار يا لمبي. بس خلاص انا هقولهم. تعال التتار جايين يا لمبي. استنى بقى يخرب بيت ام التتار على اليوم اللي جبتك فيه. يلا قول يا ده حبيبي. يا عم انزل وضع ناقصه خانقه هتقولي اوه خلاص. الله يا شعب مصر المحبوسه، احب اقدم لكم الاميره بتاعتكم الجديده اللي هتجلس على العرش، والمتحدثه عن الدايره بتاعتكم، دايره السيده زينب رمز الهلال، الحاجة زينات علوي. عاشت الأميرة زينات علوي. عاشت الأميرة زينات علوي. عاشت الأميرة زينات. يحيى الأميرة زينات. يحيى الأميرة زينات. يحيى الأميرة زينات. يحيى الأميرة زينات. عاشت الأميرة للطبقة الكدحة. عاشت الأميرة الحرب. الحرب يا لمبي. يا عم اقعد بقى، اقتلوه يا جدعان الراجل ده، والمصحف هو ده اللي شاور مع البلاد. يا ده قولي لهم بقى حاجه بقى. طب انا هعمل ايه دلوقتي؟ قولي لهم بقى، ما انت الاميره هتقعدي بقى. لا في حرب فجأة. في حرب فجأة؟ ازاي يعني؟ ما لازم تحكمي. خش عليهم على طول اذا في حرب فجأة. لا قول انت، قول. قولي لهم انت كلمتين. قولي لهم كلمتين. قدمني قدمني. الاميره زينات علوي عايزه تلقي خطبه حماسيه عن اهل دايرتها. اتفضلي قولي. تقدموا الى الجهاد، الى السنديبات. اطلعي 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 اقعدي فوق. يلا سندباد ايه و... احنا ايه؟ فاتحين كارت الاسبستون؟ لمبي مين؟ لمبي
عم هريسه. لمبي حبيبي عم هريسه. التتار على الابواب يا عم. ما انت هتخنق انت كمان. طيب بس انا حاسس بضعف. ايوه ضعف. ومعنى كده اني اجلي قرب يقترب. يا الف بركه تعالى بقى خدني من المكان الحر ده. تعالى عاوز اموت في القصر. تعالى حموتك موت عسل. تعالى عاوز اموت في اي حته. ده تحيا مصر. تحيا مصر. تحيا مصر. تحيا مصر. يحيى شهيد. يحيى شهيد. عاشت مصر حره مش مخلفه. يلا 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 اخليني شويه الف يا بنتي. يلا بقى. ده انت سايله قوي. الله ايه يا بنت الغلاسه اللي بتديها.